مجلس النواب على إضافة فقرة للتصويت على رئيس أركان الجيش العراقي. أطلب من المجلس التصويت على إضافة فقرة للتصويت على رئيس أركان الجيش العراقي. تمت الموافقة على إضافة الفقرة. هذا ما اتفاقنا، هذا مو كان. أضيف الفقرة. وان ما راح اصوت احنا، ما راح. هذا مو كان اتفاق. أنا ملزم بالنظام الداخلي سيادة النائب. هذا مو كان اتفاق، وين التوازن اللي اخويا هذا احنا قاعد ضفنا فقرة. ما نقبل هذا الشيء. أطلب من المجلس التصويت على أمين عاصمة بغداد السيد عمار. أطلب من المجلس التصويت. تمت الموافقة. أطلب من المجلس، أطلب من ايدك لك، ايدك لك، ايدك لك. أطلب من المجلس التصويت على تثبيت رئيس أركان الجيش العراقي. تمت الموافقة. هذا مو مجلس، ماكو تصويت، ماكو تصويت. نظام داخلي. كافي اسكت. اخوان اخوان استريحوا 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 اخوان، استريحوا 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 استريحوا.